صباح الفل. حد يعرف شاعر اسمه عبد الفتاح شلبي؟ طب حد يعرف مطرب وملحن اسمه فايد محمد فايد؟ طيب حد يعرف سوق الحلاوة جبر واتبغددوا الوحشين، يا أهل العقول والنظر ابكم على الحلوين. سوق الحلاوة جبر. الحلوة بنت البلد أم العيون السود وقعت في حتة ولد واسمه كان مسعود، كلت معاه شقة مغمسة بدقة، ولما شاء واغتنى سابها بقاله سنة ودار مع الدايرين. سوق الحلاوة جبر. يا زارع الود، هو الود شجر شل، ولا سواء الوداد نشفت وماءها قل؟ ايام بنشرب عسل، وايام بنشرب خل، وايام ننام على الفراش، وايام ننام في الطل، وايام بنلبس حرير، وايام بنلبس تل. انا سألت عالم بيقرأ في كتاب شاطر، سند الكتاب من يمينه التفت وقال: من عاشر الخسيس بعد الغندرة ينزل. الحظ ياما خدم أسياد وكانوا عبيد. أنا حافظ الأغنية دي من أيام ما كنت بقول على السكر أكر. أنا كنت بصاحب أكبر مني في السن، وكنت بصاحب مطرب اسمه حمدي. المطرب ده كان صوته بديع بداعة غير طبيعية، وكان يسحبني بقى وراه في كل الأفراح اللي بيغني فيها، وكان هو الأغنية ديت كانت ترند. طبعا الأغنية ديت تخيل في أربعينيات القرن الماضي، يعني احنا كده داخلين على قرن. فايد محمد فايد، سيبك بقى من الحاجات الشخصية بتاعته انه مش عارف اتجوز كتير وعمل وخلى بقى، كل ده الفنان هو حر يعمل اللي هو عايزه. لكن الراجل ده هو طبعا ملحن ومغني. الراجل اللي كاتب الكلام ده طبعا تاه في وسط الحياة، عمل حاجات كتيرة. وأنا يمكن في الفيديو اللي قبل كده أنا قلت حاجة مهمة جدا، إن الواحد لما بيقترن بواحد عبقري ومبخت بيبقى أمه دعت له في ليلة القدر. الشاعر ده ليه حاجات كتيرة، بس شكرا هي الأغنية ديت والراجل ده ليه حاجات كتيرة. لكن أنا بجيب الحاجات اللي هي في الأول وفي الآخر تقولك إن مصر دولة عظيمة فنيا. واحد يقول لي بقى انت كل بقى وبلاش بقى الشيفونية والحركات والحاجات دي، اقول له لحظة، اي امة من الامم بتقوم على الحضارة والثقافة، انسى اي حاجة تاني. الحضارة والثقافة هي اللي بتجيب كل حاجة. وعمار يا مصر، ومصر هتفضل دولة عظمى ثقافيا مهما حصل ومهما جرى، ومهما وصلنا لتمانينات القرن الماضي واحنا داخلين كده. يعني المتن ده اللي انا هتكلم فيه بتاع تمانينات القرن الماضي عمل لي مشاكل كتيرة مع انصاف شعراء وانصاف ملحنين وانصاف مطربين، بس خلاص يعني بحب المرازية، وبحب دايما كل واحد ياخد حقه. فايد محمد فايد غنوة جميلة
صباح الفل.